أكبر. ما شاء الله. جميل جدا يا أحسن. جميل جدا ما شاء الله يا شيخ. إلا الله سيئاتهم حسنات وكان بارك الله فيك يا شيخ. ومن والذين لا يشهدون الزور وإذا مروا باللغو مروا كراما والذين إذا ذكروا بآيات ربهم لم يخروا عليها صما والذين يقولون
الله الله أكبر. خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم فقد كذبتم فسوف